لا بعد أمي. مع تحية مؤسسة الميوزك تايم للإنتاج والتوزيع الفني سوريا دمشق. المنتج المنفذ عمر ميوزك. وين مصور؟ يلا دلل. أحلى الغرباوي. لا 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 يا الفريجان. اي والله واتحاسب عليك ترى واتحاسب عليك الدنيا تنحسبيك بعد والله ساعة ترى بيك دلالي ما فد يوم ويلي والله ولا والله ولا والله والله ولا والله وعيونا سودة حايم حسن بسم الله والله ولا والله ولا والله والله ولا والله وعيونا سودة حايم حسن بسم الله. شد شد عز احمد الدراجي. اها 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 بالصفناتها صفنا انت من هنا لما انقطعت الياسحة صرت انت كل هنا دورت بالصفناتها صفنا انت من هنا لما انقطعت الياسحة صرت انت كل هنا والله ولا والله ولا والله والله ولا رحال والله ولا والله ولا والله والله ولا والله ايوه عيونا سودة حايم حصن بسم الله ايوه عيونا سودة حايم حصن بسم الله.